مراية مراية على الحيط، مين أطيب بنوت بهالبيت؟ لك كلبة منك عايشة لحالك بهالبيت وبنوت يا خرية، عمرك 65 سنة، استحي على كبرك كس أمك. يلبس على تمك يا مراية القير، جاي أحكيكي بموضوع مهم. إن شاء الله بدك ترجعي تشلحي وتخليني أعدلك كم حبة فيه حوالي كسك، قد ما قوية كانت ريحته آخر مرة اخترقت إزاز المراية ناكت قلبي. لا بدي أسألك مين مش دافع فاتورة الكهرباء بالمنطقة؟ مش دافع هيدي Cendrillon، لا شو اسمها العاهرة، Snow White، Blanche Neige. إيه لنيك عائلة ناج من كبيرن لصغيرن. بدكن غني لكن غنية؟ بر بر ايه please Miss Blanche Neige غني لنا. أنا لما بضمك عصدري شو بحس الدنيا صغيرة. بر بر وزبرك السخت صوتك بزبرة سد دميعك بقى. قوموا شباب نقروا لعيونها وبزازة. لكن غني لك بعد شي شوي يا قحبة، بركي بكب حالي بهالبير. Bonjour Blanche Neige. وير خريتني تحتي يا زلمة. إذا كرمال الكهرباء أنا دافع الفاتورة والله، وحياة خيي جعفر ناج دافعتها للفاتورة. No no oh my God، خليكي أنا مخصني بالكهرباء، أنا جاي بس غني لك شي شوي. ياي بده يغني لي ولك شكلي مثل الدقسني كميون فانترين علي 7 كلاب. Despacito جكرك بكتسكا باراتاتاتيتو، أنا باكل قيورة وبيي بيضربني تيتو. وزبر أنيك منك هيدا. ايه والله لخلي هاللوتي يغني Despacito على قبرك يا عاهرة. وازو فيك توصل له هيدي please؟ لهدي سيدا انتاك اير فيكو فيها، شو خصني انا؟ مرحبا حياتي. وقير شو هالمنظر على شباكي؟ في ريحة كتير حلوة، شو عم تطبخي؟ ملوخية. بتحبي صحن تروحي تاكليه تحت الشجرة هونيك وبتفكي عن عيري؟ ليكي شو حياتي، من الاخر جايبت لك تفاحة شاكة فيها ابرة سم، يا بتاكليها اراديا يا بنط لجوا وبتحشى بنيعك. وير وير وزبر وزبر وير شو هول. اخ قلبي دخيلك، فوتيني لعندك لجوا، مد اجري على الصوفة. خدي كاتشة من هالتفاحة ببطل عليكي تدفعي كهربا بحياتك. ايه وقر. غبية شرموطك اختك ما اهبلك. برافو queen، يلا انزادت هيدا على collection الجتت يلي بخزانتك.